البلد كله زعلان. بعدين طلوني ايده مقطوعة وفي لحم هنا كانت هين. ودونا على الإسعاف، ودونا على العودة، لفوا لي إياها. من جديد رجعنا نلعب، ورفعتني ماما مية واكتب وهذا، وآكل فيها وأشرب فيها. كريم وعبيدة ماتوا، وأحمد، أحمد الصواب، وعبد وبهاء ماتوا، وبن جميل مات، وبن رمزة اللي بيشتغل على السيارة مات، وزارة تصاوبت. مش حيقدر يخدم نفسه، يعني أنا بوديه على الحمام حجيبه، يعني مش حيقدر يخدم حاله، يعني مستقبل الولد ضاع. يعني بتمنى يعني اللي يسافر برا ويتعالج ويركبوا له ايد صناعيه، وهي بتمناه من رب العالمين.